أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سبحان الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.